ايه ايه ابتديت تغير ولا ايه؟ ايه ده اللي انت عامله ده يا ايه؟ ايه الشعر ولا ايه ده؟ ايه رايك في لون الشعر؟ صبغهولي منير. منير هو اللي عم قال لي لسه اصبغ لك شعر رجلك هيبقى تحفه. ده مع ده هنولع، اخش الفرن 30 دقيقه واخرج متفحم. اكتر من كده؟ لا ده لسه، ده انا كده نص سوا. اتفرج بس. ايه مات ده؟ ايه يا ماما؟ عارف يعني هو اكيد اللجنه ليهم وجهه نظر، ما يعني ما فيش اختلاف عن اختها، يعني مش عن اخت ولا عن حزن. بتمشي ازاي يعني اختك بتمشي ازاي؟ ماشي اختي بتمشي كده. ايه المشيه دي؟ والله العيال في الشارع كانت بتعكسها تقول يا محضر وهي ماشيه. كانت ايام يا ولا ماشي اختك وهي متدلعه. اختي لما بتشقط شباب مش عايز اقوله قدام بابا يعني. اوريك اختي في شارع الهرم لما بتقولك عندها درس بتمشي كده. الضحكه بقى بتاعت اختك. لا لا الحاجات دي عايزه تمرين مش من الاول بقى. الله ما لقوش في الورد عيب، عايزين يعملوا اي حاجه. يعملوا اي حاجه؟ ما تعمل ضحكة اختك يا واد. مش ضحكة اختي. ايوه بتضحك. اختك بتضحك كده؟ هي كانت تلقائية قوي. لا ضحكة فيها دلع بقى. لا دي عايزة تمارين بقى، مامي بقى تعلمني كل حاجة. مامي؟ مامي ميرسي ماما. ميرسي ماما. ايه ده؟ ايه ده؟ انتوا شايفين كلبة واقفة وسطكوا؟ ليه يا ابني نهين الكلاب؟ ليه؟ يا ابني انا بص مش قادر اعبر. بص انا شليت من الفرحه. انا داخل جوه. ها هتعملي ايه؟ جايبه لي مدرستي اللي كده تيجي تعلمه. مدرسه ايه؟ اتيكيت. اتيكيت ماشي. ماما بلاش، انا بسط بسط في الاتيكيت والنحو. ايه ده؟ بلاش والنبي. اتيكيت ونحو. محمد انت مش غيران عليا وانا لابسه قصير كده؟ لا ما بغيرش من الجن. قومش فايده. صغيرش من الجن. انتوا مالكوا كده؟ قارشين ملحتي ليه؟ قارشين ملحتك في ايه؟ ايه يا ماما غيرانه من بنتك ولا ايه؟ معلش. الورده هتطلع منين؟ بس جرس المدرسه كده. الجرس بتاعكم. لا يكون بوليس الاداب. الاداب لو جه هيحول مباحث لو شاف. هيقول لهم طلب ورق مشونا. يا محمد الحاج اتفضلي يا حبيبتي. ازيك يا فندى عامله ايه؟ يا ولد دي صاحبة اختك مفيدة اسمها شاهنزادة. شاهنزادة ولا شاهن مظبوط؟ لا ده احنا هنفحمها تيالي بس. بقى بص ايه؟ مفيدة ها؟ المفروض تبقى مفيدة. حاضر المفروض بقى ماشي. اهلا يا حبيبتي عامله ايه؟ ازيك يا طنط عامله ايه؟